ايش بيك عبد الله؟ والله دايخ. دايخ عبد الله، شلونك؟ الحمد لله. تمن قيمة، تمن وقيمه. إيه. هذا المشروع جاي اشوفه وبكثرة ببغداد. صح. ايش وقت يعني بدت هاي الفكرة عندكم وبدت عند الناس وليش؟ احنا اول ما فتحنا شافوا العالم رغبوها. زين. العالم قامت تشتري من عندنا. زين. فقاموا يفتحون مشاريع قيمة وتمت. زين. بالطالبيه وبغير مكان. حلو. اي. ايش قد صار لهاي المحلات؟ سنتين؟ سنة؟ لا. اكثر؟ احنا اول ما فتحنا صار لنا 4 اشهر. 4 من اشهر. فتحنا ورا شهر قبل 3 اشهر العالم قامت تفتح يعني تمن وقيمه. تمن وقيمه. اي. من ايش وقت ليش وقت تفتحون؟ من 11 الصبح ل 11 بالليل. ل 11 بالليل. منو يدرخ؟ انا. تدرخ؟ اللحم واللبلبي؟ اللحم والحمص. والحمص، اي. ايش قد تطول هاي عملية الدرخ للقيمة؟ وش وقت تحضرها؟ الدرخ نبدي بيه من 7:30. زين، احنا خلينا نغطيها لا تبغى. هالساعة بال10:30 او بال11. ليش الساعة ليش؟ من 7:30 الصبح لحد الساعة بال10:30 الصبح. تحضيرها متعب. تحضيرها متعب. هذا التحضير كله على مود جدر؟ جدر او يعني اذا سوقنا ماشي او هاي. زين. جدرين 3. زين. بس هالايام ماكو شغل. الين محرم. محرم والقيمة بكل مكان موجودة. بكل مكان موجودة. اي. اي. فقاعد يسوي جدر واحد يا دوب يمشي. زين. شلون جاي تبيعون؟ الصينية على 6 والنفر ب3. هسه هاي بيش؟ ب6 هاي الصينية. هاي صينية. ايش بيها بس تمن ومرقه؟ تمن ومرقه. وبها بعد اشياء لو بس تمن؟ لا، قيمة نجفيه ما ياكل وياها اي شيء. غنم؟ لحم غنم. مو هوش؟ لا. يصير هوش؟ خالص. يصير لحم هوش لو ما يصير؟ والله ما لحم عجل؟ انا والله ما اعرف انا حاليا بيها. غنم. زين من يحضرها؟ اللي يحضرها الطباخ مالتنا ابو علي. انت بس تدرخ الطباخ وياكم لو تجيبونه مثلا بيومين؟ لا هو موجود ويانا استاذنا ابو علي، بس حاليا رايح لاهله. وانت ماخذ الموضوع؟ لا، ماخذ الموضوع استاذ محمد حاليا هم طالع. ناس تريك قيمة وتمن؟ تريك تمن وقيمه. تتعشى تمن وقيمه؟ تتعشى. دورة يجون عالم ب 12 بالليل. 12:30 بالليل. اي؟ اي ياخذون من عندنا. يعني اليوم تمن وقيمه صارت هم بكل المطاعم نقدر نقول، لو اكو مطاعم خاصة بها. لا، هي تمن وقيمه لها وصفتها الخاصة. زين. ثاني شيء يعني مو اي واحد يجي يسويها. هسه العالم يعني يجون من الطالبيه. هسه انتم هنا شلون سمعتكم مثلا بالقيمة؟ بالقيمة توب. شو اسمه محلكم؟ قيمة الخالدي النجفية. قيمة الخالد. مطعم الخالد. انعرفت لو بعدها يحتاج لها وقت. انعرفت وعلى تطبيق سريع وطلباتي. حلو. وخدمة توصيل موجودة يعني. حلو. عندكم خدمة توصيل؟ وين توصلون؟ نوصل الأماكن القريبة يعني. تمن وقيمة. صالحية، تمن وقيمة. صالحية، مناطق هنا باب معظم. زين. غير هنا كل مكان يعني هنا المناطق او او كراده او السعدون ذني المناطق البعيدة على تطبيق طلباتي او التطبيق السريع. حلو حلو.